غني لنا عبد الكريم. مرحبا بكم. مرحبا بك عبد الكريم، غني. أمانا قولي جتا، قولي جتا، أمانا قولي جتا، أمانا لي جتا، حبيبي لي نعاود لي، بنتي لي نعاود لي، ويا الغزال بنتي لي نعاود لي، بنتي لي نعاود لي، ويا الغزال غادي درت. برافو، هذا عبد الكريم، كانت مفاجأة السهرة. عبد الكريم انت شاركت في كم طبعات تاع الحن وشباب les castings؟ طبعا كامل طبعات. باش نقول لكم وعلاش قلت نجم النجوم، على خاطر عبد الكريم la vidéo تاعك في واحد الموقع الالكتروني في انترنت كان ليها 500,000 زائر. هي شهرة كبيرة، راك واعي من هاد الشهرة اللي عندك. واش تقولوا لو كان نزيدوا نسمعوا في أغنية واحدة أخرى؟ هيا تفضل، تفضل عبد الكريم. جنبات زوار انا خرجتي معايا اللي درتي نشوفك علي، تمنيت نعيش معاك، تمنيت نعيش معاك انتي يا انا. جنبات زوار خرجتي معايا يا اللي درتي نشوفك هادي، تلاقيتها بارازار، تلاقيتها بارازار معاك انتي زدتيني كيا، قلتي عبد الكريم بزار، قلتي عبد الكريم بزار يا اللي درتي شافك حالي خرجتي معايا يا اللي درتي معاك انتي يا ظلام. يعطيك الصحة، من فضلكم تحية تحية لعبد الكريم، ويعطيك الصحة اللي لبيت الدعوة تاعنا عبد الكريم. Bravo bravo، تفضل، شكرا. وقتاش تعاود تجينا في طبعة واحدة أخرى عبد الكريم؟ 2015 ان شاء الله، ان شاء الله. I love you.